سلطانا نصيرا
الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما شاء الله. جميل، أحسنتم، بارك الله. ما شاء الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. جميل، جميل، أحسنتم. أحسنتم ما شاء الله. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ما شاء الله ما شاء الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نعم جميل ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فصل لربك وانحر
إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.